السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. هذا الفيديو غادي يكون الكماله ديال الفيديو الاول اللي غتلقاوه في صندوق الوصف. اللي ما مفرجش فيه يهبط لصندوق الوصف وغادي يلقى يعني الفيديو ديال الفيديو الاول اللي هذا الفيديو هذا غادي يكون الكماله ديالو. الوغ غادي نمشيو لا دوري اي لو نومبر دو سيونس. من بعد لي زوبجيكتيف دابرونتيساج كيقول لك عطيني لي زوبجيكتيف دابرونتيساج، كتلقى مباشره من وراه السؤال اللي كيقول لك لا دوري اي لو نومبر دو سيونس. غتقول لي كيفاش نعرف لا دوري اي لو نومبر دو سيونس؟ غادي نقول لك غادي ندير واحد الفيديو اللي فيه لي لا دوري و لي نومبر دو سيونس ديال شاك نيفو. لا دوري هنا كنقصدوا بها الوقت، اي لو نومبر دو سيونس هما عدد الحصص. الوغ هنايا مثلا نعطيو الغرامير كتكون فيه لا دوري 30 مينوت اي لو نومبر دو سيونس كيكون ان سول سيونس بار سيمين، كتكون سيونس وحده في لا سيمين، يعني حصه وحده في لا سيمين كتكون فيها 30 دقيقه. هاد السؤال هذا كيتطرح على توت لي زاكتيفيتي، على كاع لي زاكتيفيتي، يعني على كاع الانشطه المطلوبه، سواء الغرامير، ليكسيك، لورتوغراف، ليكتور، البرودكسيون اكريت. دونك كاع لي زاكتيفيتي غادي كيطرحوا عليها هاد السؤال هذا. نمشيو الماتيريال ديداكتيك utiliser. matériel didactique utilisé. الوغ هنايا لي ماتيريال ديداكتيك ايتيليزي، هنا المطلوب هو تعطيهم الادوات اللي استخدمتيها في دراسه هاد لاكتيفيتي هذا. مثلا في الفرنسيه كل اكتيفيتي كنحتاج ليها واحد لي ماتيريال ديداكتيك. مثلا في ليكسبريسيون اورال كنحتاجوا واحد لو سيبور ديداكتيك اللي كيكون عباره على ليستراسيون، يعني واحد ليماج. واما كنحتاجوا واحد الفيديو ديالوج، هادو طابلو، يعني هادو كاملين كيتسموا ادوات ديداكتيكيه. في الرياضيات كنحتاجوا مثلا واحد نصف دائره، كنحتاجوا مثلث، خصوصا في يعني كنحتاجوها في الهندسه، كنحتاجوا بيركال، كنحتاجوا كيف قلت لكم نصف دائره، مثلث، كوس، يعني كاع هاد الامور كيتسموا ادوات ديداكتيكيه. دونك هنا الماتيريال ديداكتيك ايتيليزي هما داك الادوات اللي كنستعمل باش كنبغي ندرس ديك الماده، حتى من الليفر ولا القراءه ولا يعني مثلا لاكري هكا اللي كنكتبوا به في السبوره، وداكشي كلشي كيتعتبر ماتيريال ديداكتيك ديال يعني اللي استخدمناه ايتيليزي. كنتمنى الفكره تكون واضحه، يعني كنحاول انني نبسط الامور باش هكا يعني هذا السؤال هذا يتبسط لكم. هنا ندوزو les étapes méthodologiques de l'activité de grammaire et les questions consignes pour chaque étape. هنا كان خصني نكتب 4 حيت ما كتبتش في اللي شاف الفيديو الاول لي زوبجيكتيف دابرونتيساج، خصني نبدا ب 1 وتم غادا، مي هذاك بحال يبقى فيديو بوحديتو وتميت غادا عاد بديت بالارقام هنايا. دونك شنو كنقصدو بلي زيتاب ميثودولوجيك دو لاكتيفيتي دو غرامير؟ هادو هما لي زيتاب ميثودولوجيك. الوغ هادوك لي زيتاب اللي انا كنقدم بهم الدرس، يعني هاد لي زيتاب هما اللي كينظموا لي داك الدرس. الوغ فاش كنبغي نقاد الجدد كنحترم هاد لي زيتاب. كل ايتاب عندها لاكتيفيتي دو لونسينيون، لاكتيفيتي دو لابرونون. هنايا ما غاديش نديرو جداده، يعني غادي تقول لي واش هذه هي الجداده؟ هذه ماشي جداده، هادو غير لي زيتاب ولي زوبجيكتيف ديالهم. يعني حنا في الامتحان ديما كتلقاوهم كيقول لك عطيني لي زيتاب ميثودولوجيك دو لاكتيفيتي، سواء دو غرامير، لا ليكسيك، كونجيغيزون ولا ليكتور. الوغ هنايا غير انايا هاد التخطيط اللي دايره هنايا ديال الغرامير. كاين د لا ليكتور بوحديتو، يعني كيكون لا ديفيرونس اونطر هاد الغرامير والكونجيغيزون ليكسيك والورتوغراف كيكونوا بحال يعني كيكون واحد لا ديفيرونس مع الليكتور. الوغ نكملوا لي زيتاب اللي عندنا هما هادو اللي احنا غادي نشوفوهم. اي من بعد مباشره ملي كيطلبوا منك هاد لي زيتاب تعطيهم ليهم كيقول لك عطيني لي زوبجيكتيف دو شاك ايتاب. دونك انا هنا درت لكم لي زيتاب، وكل ايتاب درت لكم لوبجيكتيف ديالها، يعني كل ايتاب كيكونوا عندها واحد الاهداف خاصهم يتحققوا وحنا غادي نشوفوهم. الوغ ليطاب الاولى هي لوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت، المرحله ديال التمعن والاكتشاف.
في هذه المرحله هذه ديال لوبسيرفاسيون اي ديكوفرت كتكون عندنا amener les élèves à identifier le fait de langue ou l'objet d'étude. L'objet d'étude. Alors, هنايا شنو كنقصدوا ب amener les élèves identifier le fait de langue, l'objet d'étude. Alors هنايا هاد le fait de langue كنعوضوه بهذاك الدروس اللي كنا شفنا هكا. يعني اي درس كيكون مطلوب منا من هاد الدروس هذا هو لو في دو لونغ او بيان اوبجي ديتود. يعني هادو هما لو في دو لونغ، هادو هما الهدف. يعني الدرس هذا هو لو سون اللي كيكون عندنا هنايا، حيت ما محددش شنو عندنا هنا درس، فكن يعني كنديروا لو في دو لونغ. فاش كيكون عندنا الدرس هاد لو في دو لونغ اوبجي ديتود كنضربوا عليها وكنعوضوها بالدرس اللي عندنا. يعني نطلبونا لوبجيكتيف كنكتبوا امني لي زيليف ايدونتيفي مثلا لو في دو لونغ كنديروا يعني شي درس من الدروس مثلا. دونك سمحوا لي هنا تقطع ليا الفيديو ما كملش. هنا امني لي زيليف ايدونتيفي لو في دو لونغ. هاد لو في دو لونغ لوبجي ديتود ممكن نعوضها مثلا بلادجيكتيف كاليفيكاتيف، بالادفيرب دو مانيير، لا فراز انتروغاتيف، لي برونون بوسيسيف و ديمونستراتيف، لي تيب دو فراز. الوغ هنايا ممكن نعوض باي درس اللي مطلوب عندنا في الامتحان، ماشي احنا غادي نجيبوه من عندنا داك لو سيبور ديداكتيك على داك الدرس اللي غيكون عندنا في الامتحان. هذاك اللي مطلوب من يعني الدرس اللي مطلوب منا في الديداكتيك في الامتحان في الجانب الديداكتيكي هو اللي غنكتبوه في هاد البلاصه ديال لو في دو لونغ لوبجي ديتود. هنا كنشرح بهاد الطريقه يعني المبسطه على حسب الناس اللي ما كيفهموش شنو غادي يكتبوا. مثلا يقدر يقول لك عطيني لوبجيكتيف ديال شاك ايطاب، تمشي تكتب لي هاد لو في دو لونغ لوبجي ديتود، لا ما تكتبهاش، غتعوضها بالدرس المطلوب في الامتحان. نمشيو réflexion, manipulation, compréhension, conceptualisation. alors هنايا في هذه المرحله هذه ممكن تكتب غير compréhension conceptualisation، يعني مرحله الفهم والبناء. هاد المرحله هذه كيكونوا عندها حتى هي لي زوبجيكتيف ديالها هو amener les élèves à réfléchir sur l'emploi du fait de langue objet d'étude. هنا حتى هي ممكن ندير بحال اللي درت هنا amener les élèves à réfléchir sur l'emploi du fait de langue objet d'étude. ندير amener les élèves à réfléchir sur l'emploi de l'adverbe de manière كما قلت لكم، ولا la phrase interrogative، ولا les types de phrases، les 4 types de phrases، les pronoms possessifs ou bien démonstratifs. إلا كان عندنا لو بريزون يعني لي فيرب بروميير جروب، يعني ممكن نعوض هاد لو في لونغ بداك الدرس اللي مطلوب وصافي. يعني انا كنعاودها لكم، يعني الدرس اللي كيكون مطلوب هو اللي كنحطوه في لو في دو لونغ، ما كنكتبوهاش. يعني هذه كتضرب عليها وكيتكتب فيها داك الدرس المطلوب عندنا. هنايا amener les élèves à réfléchir sur l'emploi du fait de langue كيعنيو بها ان كنطلبوا من لي زاليف انهم يفكروا لينا في الدرس مزيان، يعني يفكروا في هذيك الدرس، يحاولوا يديروا واحد المحاوله خصوصا يعني من خلال دوك لي كيسيون اللي كنحطوا. وحنا غادي نشوفوا الطريقه كيفاش كنحطوا لي كيسيون اللي مطابقين مع هذا لوبجيكتيف. amener les élèves à construire la règle qui est correspondant au fait de langue étudiée. alors هنايا شنو مطلوب منا؟ كنطلبوا من لي زاليف ديالنا construire la règle، يبنيو لينا يعني القاعده اللي عندها ارتباط بهاد لو في دو لونغ اللي حنا كنقراو، اللي هو هذاك الدرس اللي حنا مطلوب منا. يعني كنحاولوا نخليو لي زاليف انهم يفكروا لنا في القاعده، وماشي كنطلبوها منهم ديريكت، بل اننا هنايا كيف قلت لكم يعني ماشي غير كيجيو كيبني ليا داك لا ريغل، بل انني كنحط ليه واحد لي كيسيون، يعني لي كونسين اللي كيخليوه انه يوصل ليا داك لا ريغل، يبني داك لا ريغل. حتى هادو كيكونوا عباره عن دي كيسيون اللي غادي نشوفوهم ان شاء الله من بعد كيفاش كيطرحوا باش يوصل ليا لديك لا ريغل. هنا كتبقى المرحله الثالثه اونطرينمون اي ابليكاسيون. هاد المرحله ديال لونطرينمون اي ابليكاسيون كيكون المرحله ديال التطبيق، كيكون فيها les objectifs ديالها هو amener les élèves à appliquer la règle construite, à appliquer la règle construite، يعني la règle اللي تبنات à s'exercer. alors هاد لي زيكزارسيس اللي كيتحطوا هنايا هما اللي يعني كيكونوا عباره عن يعني تمارين
اللي كيطبق ليا فيهم التلميذ ديك لا ريغل، يعني دي زيكزارسيس اللي كيكون مطلوب منهم عنده يعني واحد الغولاسيون بداك لو في دو لونغ اللي عندنا، من خلالها كنعرف باللي راه التلميذ بدا كيطبق ليا ديك لا ريغل. هنا المرحله الاخيره هي ايفالياسيون اي كونسوليداسيون. الوغ هنايا المرحله ديال التقييم والتثبيت. في هذه المرحله هذه لي زوبجيكتيف كيكونوا هما évaluer le degré de maîtrise des objectifs de l'activité. هنا كنديروا واحد التقييم للدرجه اللي كيقدر يميتريزي ليا بها التلميذ لي زوبجيكتيف ديال لاكتيفيتي. يعني كنعطيو حتى في هذه المرحله هذه كيكونوا دي زيكزارسيس اللي كيخليوني انا كنعطي واحد التقييم لداك الدرجه ديال التلميذ فين وصل يعني في داك الدرس، واش فهمو ولا باقي. يعني هاد المرحله هذه كتقسم لجوج: amener les élèves à consolider leurs acquis. الوغ هنا عاوتاني المطلوب مني هو كنحاول نخلي التلاميذ انهم يثبتوا ليا المكتسبات ديال ديك الدرس. وهاد الطريقه هذه كيفاش كتكون عباره عن دي زيكزارسيس، يعني كيكونوا تمارين، وحتى في الامتحان كيطلبوا في هذه المرحله تعطيهم لوبجيكتيف وتعطيهم دي زيكزارسيس. يعني مثلا غيقول لك عطيني لوبجيكتيف، لا قال لك مثلا عطيني غير اكزارسيس واحد وكانت مطلوبه العام اللي فات غير اكزارسيس واحد، كنعطي مثلا غير ايفالوي لو دوغري دو ميتريز دي زوبجيكتيف دو لاكتيفيتي. تنعطي واحد ليكزارسيس اللي كيكون عنده مثلا العام اللي فات كان لو بريزون دو لامبيراتيف. يعني هذاك الدرس كنحاول ندير مثلا هنا évaluer le degré de maîtrise des objectifs de l'activité وكنعطي exercice اللي عنده relation بهاد لحد الان. يعني كنتمنى ان الامور تكون مفهومه. غنحبس الفيديو هنايا ومن بعد غادي نكملوا ان شاء الله الفيديو الثالث بهاد المراحل المتبقيه. كنتمنى يكون الشرح ديالي مفهوم. ان شاء الله الفيديو